مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله كل شي تمام. أنا مها وهيدي الشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي ويحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. أنا كتير مبسوطة إنه أنتو عم تسمعوا البودكاست دايما وعم تكتبولي أشياء كتير حلوة. واليوم رح نحكي عن موضوع كتير حلو، هو التعليم بلبنان. تعليم يعني المدارس بلبنان والجامعات، يعني نحنا كيف منتعلم هون بلبنان، وين مندرس، أيمتى منروح على المدرسة، وعلى أي عمر يعني منروح على المدرسة، وأيمتى منخلص مدرسة ومنروح على الجامعة. فرح خبركن عن كل هيدي الاشياء، وكمان رح احكي شوي عني. يعني لما انا خلصت مدرسة ما كنت عارفة شو لازم اعمل بالجامعة، ما كنت عارفة شو لازم اختار، فكمان رح نحكي عن هيدا الشي. وقبل ما بلش بدي ارجع اقول انه كتير مهم دايما تسمعوا شي بالعربي كل يوم إذا فيكن، لو كل يوم شوي أحسن من ولا شي. وكمان بدي أرجع أقول إنه إذا أنتم مبسوطين بهيدا البودكاست وعم تستفيدوا، عم تتعلموا أشياء جديدة وكلمات جديدة، فيكن تروحوا على باتريون تدعموني كرمال أنا أقدر كمل بهيدا المشروع وأقدر دايما إنه أعمل فيديوز وبودكاست. أوكي يلا، جاهزين؟ خلينا نبلش. بكل بلد نظام التعليم، يعني النظام بالمدارس والنظام بالجامعات مختلف. مش نفس الشي بكل بلد. بلبنان مش متل بأوروبا، مش متل بأمريكا. فبلبنان الولد يعني الصبي أو البنت أيمتى بيفوتوا على المدرسة، أيمتى ببلشوا يروحوا على المدرسة؟ على عمر 3 سنين. يعني لما يصير عمره الولد 3 سنين ببلش يروح على المدرسة. هلأ يمكن بالنسبة لإلكن إنه كتير صغير، يمكن راح تقولوا إنه أوف 3 سنين شو صغير. مزبوط صغير، بس يعني لازم خبركن إنه من عمر 3 سنين لعمر 6 سنين الولد بيكون عم يدرس بالصف مع المعلمة، بس مش متل الكبار. أوكي، يعني الولد كمان بيكون عنده كتير أوقات استراحة، يعني بريك. الولد بياكل بالصف، الولد بينزل بيلعب في كتير ألعاب، بيلعبوا بالصف، بيلعبوا بالملعب. فأول 3 سنين بالمدرسة شوي متل الحضانة، بس بنفس الوقت يعني الولد مش كل الوقت عم يلعب، الولد كمان عم يتعلم وعم يدرس وعم يتعلم اشياء كتير جديدة وحلوة ومهمة. فهيدول أول 3 سنين بالمدرسة نحنا منقول KG1 KG2 KG3 بلبنان. أوكي، أو إذا فرنسي منقول petite section moyenne section grande section. هلأ هيدول جزء من المدرسة. يعني الولد ما بيقدر يروح على المدرسة إلا إذا عمل هيدول 3 سنين. فهيدول 3 سنين كتير مهمين للولاد لأنه بيتعلموا الأساسيات، يعني كل شي أساسي، مثل الأحرف، أحرف الأبجدية، ألف باتا ABC، الألوان، أحمر أخضر أصفر، الفصول، فصول السنة، الشتا، الصيف، الخريف، الربيع، وأشياء كتير تانية. أوكي، هلأ رح خبركن كمان شي حلو بلبنان
إنه من أول سنة بالمدرسة، من أول سنة يعني على عُمر 3 سنين بيتعلّموا الولاد عربي وإنجليزي وفرنسي. أوكي، يعني مش بس لغة واحدة، بيتعلّموا أكتر من لغة وبيتعلّموا لغات أجنبية. هلأ أكيد يمكن مش كل المدارس، بس في كتير مدارس هيك. هيدا الشي كتير حلو بلبنان، أنا باحب هيدا الشي لإنه باعرف مش كل البلاد عندُن هيدا النظام بالمدرسة، مش كل البلاد بيعلموا الولاد من هيدا العُمر الصغير، من هيدا العُمر، من عُمر 3 سنين لغات أجنبية. إيه، فهيدي هي أول مرحلة من المدرسة، الأول 3 سنين الولد بيروح على المدرسة من الساعة 08:00 تقريبًا للساعة 14:00. أوكي، نهار يعني مش كتير طويل. مش متل أوروبا. أنا عندي تلميذة من فرنسا وهي قالت لي إنه بفرنسا الولاد أول سنة بالمدرسة بيروحوا من الساعة 08:00 يمكن أو 08:30 للساعة 16:30. يعني هيدا بالنسبة لإلنا هون بلبنان كتير كتير نهار كتير طويل. بس يمكن بأوروبا ما بعرف بيشتغلوا وقت أطول، بيشتغلوا كل النهار، يمكن عشان هيك ما بعرف. وبس يخلصوا الولاد هيدي المرحلة، أول مرحلة أول 3 سنين، بعدين ببلشوا مرحلة جديدة ومنقول الصف الأول، الصف التاني، الصف التالت، للصف التاسع. هيدي المرحلة التانية من المدرسة للصف التاسع. يعني الولد عادةً لمّا يخلّص المرحلة التانية بيكون صار عمره 15 سنة تقريبًا. أوكي. وآخر صف بهيدي المرحلة يعني الصف التاسع نحن منقول بلبنان brevet. هيدا الصف اسمه brevet. ومن بعد الbrevet كمان بتبلش مرحلة جديدة يلّي هي آخر مرحلة بالمدرسة واسمها الثانوية. وكمان بالثانوية في 3 سنين. أوكي، 3 سنين 3 صفوف اسمن second بكالوريا terminal. آخر صف اسمه terminal. وعشان هيك اسمه terminal لأنه آخر صف بالمدرسة أو آخر سنة بالمدرسة. وهون الولد بلبنان لمّا يخلّص مدرسة بيكون عمره تقريبًا 18 سنة، يعني بين 17 أو 18 سنة. وهيدي السنة آخر سنة بالمدرسة مهمة أكيد لأنه عادةً بلبنان في امتحانات رسمية. شو يعني امتحانات رسمية؟ يعني بكل لبنان بنفس الوقت كل الطلاب أو كل التلاميذ بيعملوا نفس الامتحان، بيعملوا نفس الامتحان لا يخلصوا المدرسة وليقدروا يفوتوا على الجامعة، يعني ليقدروا يبلشوا مرحلة جديدة بالتعليم. فنحن يعني ما بنقدر نبلش جامعة إلا إذا نحن كنّا عاملين هيدا الامتحان الرسمي بآخر صف من المدرسة. أوكي، ومن بعد المدرسة بتبلّش الجامعة. الجامعة نظام تاني، نظام غير. يعني بالمدرسة في كتير نظام قاسي أو في كتير يعني قوانين، لازم نلبس كوستيم وما فينا نظهر من الصف كل نهار بالصف مثلًا. لأ بالجامعة غير، بالجامعة نظام أحلى، نظام أحسن، مش هالقد قاسي. ف نحن في عنا بالجامعة حرية أكتر. أوكي، مش كل الوقت نحن عم ندرس بالصف، يمكن ندرس شوي الصبح بيرجع بعدين في break بعدين عنا بيكون درس تاني محاضرة منقول محاضرة بالجامعة. يعني ما منقول عادةً درس منقول محاضرة. يعني مش كل نهار محاضرات. أوكي، محاضرة يمكن الساعة 08:00 بعدين الساعة 11:00. يعني حسب الدكتور، حسب الدكتور وحسب وقت
الدكتور والprogram تبع الدكتور. فالجامعة يعني مرحلة جديدة وغير كليًا عن المدرسة. أكيد نحن ما منلبس costume ويعني بهيدا الوقت نحن خلص بيكون عمرنا 18 سنة، يعني مش ولاد صغار. وحلوة هيدي المرحلة، مرحلة جديدة. وأكيد كم سنة عادةً ندرس بالجامعة؟ عادةً حسب الاختصاص، حسب نحن شو بدنا ندرس. فبس minimum 3 سنين، أقل شي 3 سنين، على القليلة لازم ندرس 3 سنين لنقدر ناخد شهادة، لنقدر نتخرّج ونخلّص جامعة ونقدر نبلّش شغل. ففي اختصاصات 3 سنين، في منّن 4، في منّن 5، 6 حسب. أنا درست بالجامعة 4 سنين، وأنا ما درست على فكرة لغات أو ما درست لغة عربية، درست شي تاني. هلأ بعد شوي بخبّركن أكتر عن هيدا الموضوع. بس قبل بدّي أقول إنه أنا باسمع كتير إنه ببلاد متل أوروبا، ببلاد متل أمريكا، يمكن في كتير ناس تلاميذ، في كتير تلاميذ أو في كتير طلاب بيحبّوا ياخدوا break بعد المدرسة، يعني بين المدرسة والجامعة بيحبّوا يمكن ياخدوا وقت شوي break، ياخدوا استراحة، مش دغري يبلشوا يدرسوا بالجامعة. فعلى عُمر يعني 18 سنة يمكن بياخدوا break ليفكروا شو بدّن يعملوا بحياتٌ، شو بدّن يشتغلوا بعدين. فهن بياخدوا هيدا الbreak ليكتشفوا هن شو بدّن، هن شو بيحبّوا. ف لإنه بهيدا العُمر يعني على عُمر 18 سنة في كتير شباب ما بيعرفوا شو بدّن، وأكترية الشباب يعني أغلبية الشباب والصبايا يعني ما بيعرفوا شو بدّن، ما بيعرفوا حتى هن مين. فحلوة هيدي الفكرة، يعني مش غلط إنه ناخُد هيدا الbreak ونفكّر شوي نحن شو بدنا نعمل بحياتنا. في ناس ما بتحب تقول إنه لأ، ما لازم ناخُد سَنة break، إنه ما لازم نضيّع وقت، ما لازم نضيّع سَنة من حياتنا، وهيدي السَنة يعني تروح تمرُق هيك بدون درس بدون شي. بس إنه مش غلط، يعني مش غلط. وإذا نحن مش عارفين شو بدنا أحسن إنه ناخُد هيدا الbreak ونضيّع سَنة، وأحسن ما نحن نختار شي غلط يمكن أو نختار شي ما منحبّه ونضيّع وقت أكتر بعدين ونضيّع سنين أكتر بالدرس. فهلأ بلبنان ما في صراحة كتير ناس بيعملوا هيدا الbreak، ما في كتير ناس، أنا ما باعرف حدا من أصحابي عمل هيدا الشي. نحن عادةً دغري منخلّص مدرسة ودغري منبلّش جامعة حتى لو نحن مش عارفين شو بدنا، بس إنه خلص المهم نبلّش، يعني إنه نحن بلّشنا. ما بعرف قد إيه هيدا الشي صح أو قد إيه هيدا الشي منيح أو مش منيح. بس المهم بدّي أخبّركن إنه هون بلبنان بالمدارس ما في حدا بيساعد الطلاب، ما في حدا بيساعد التلاميذ إنه مثلًا يعرفوا هن شو بدّن يشتغلوا بعدين. ما حدا بيساعد هالتلاميذ إنه يقدروا ياخدوا هيدا القرار، إنه يقدروا يختاروا شي هن بحبّوه. يعني الأساتذة بالمدرسة، المعلمات، الإدارة ما بيحكوا كتير مع التلاميذ بهيدا الموضوع، ما بيسألون انتو شو بدكن تختاروا بالجامعة، شو بدكن تنقّوا، شو بدكن تعملوا بعدين، شو بتحبّوا تشتغلوا. يعني هيدا الشي مش حلو هون بلبنان للأسف.
يعني لازم الأساتذة يحكوا مع التلاميذ ولازم يقولولن مثلا إنه في بالجامعة 1 2 3 اختصاصات، انتوا فيكن تشتغلوا هيك فيكن تشتغلوا هيك. فمثلا في طب، إذا انتوا بتحبوا إنه تعملوا دكتور أو دكتورة فيكن تدرسوا طب، فيكن تدرسوا هندسة، فيكن تدرسوا فيزياء، فيكن تدرسوا لغات. يعني في كتير اشياء، في كتير خيارات. فلازم بالمدرسة يعني يعطونا أو لازم يعطوا تلاميذ شوي فكرة صغيرة عن كل اختصاص ليقدروا هيدول التلاميذ يختاروا أو ينقوا، ليقدروا ينقوا هن اختصاص واحد من بين كل الاختصاصات التانية. أو لازم يعني يفكروا شوي، على القليلة يفكروا شوي بهذا الموضوع. ف مثلا كمان بالمدارس لازم يقولوا لهم للتلاميذ انه هلا في كتير كتير ناس عم تدرس بزنس يعني إدارة أعمال. فنحن مش بحاجة مش بحاجة يعني نحن ما بدنا ناس بعد تدرس بهيدا الاختصاص، ما بدنا ناس تدرس بزنس، في عنا كتير ناس عم تعمل هيدا الاختصاص. فلازم نحن مثلا ندرس شي تاني. نحن بحاجة لناس تشتغل بمدارس، بحاجة لمعلمات، بحاجة لناس تشتغل بمستشفيات مثلا تساعد المرضى يعني مثلا. فهيدا الشي كتير مهم، بس نحن بلبنان مش موجود عنا هلأ، مش موجود، أو على القليلة أنا يعني بمدرستي محل ما أنا كنت أدرس ما كان موجود هيدا الشي، وما كان في مساعدة من قبل المدرسة. إيه، فأنا بالنسبة لإلي لمّا أنا خلّصت مدرسة كان عمري 17 سنة، وما كان عندي ولا فكرة أنا شو بدّي، ما كان عندي ولا فكرة أنا شو بدّي أختار، يعني شو بدّي نقّي. وأنا ما كنت يعني ما كنت كتير فكّر بالموضوع من قبل، وأصلًا ما كان عندي كتير وقت لفكّر بهيدا الشي، وما حدا ساعدني، وأنا ما كنت عارفة أنا شو بحب، وما كنت عارفة أنا مين حتى. فيعني بهيدا العمر 18 سنة مشكلة. في عنا كتير أسئلة براسنا، ويمكن انتو نفس الشي ما بعرف، بس أنا بالنسبة لإلي هيدا الوقت كان كتير صعب. ف أنا مين، شو بدي من هالحياة، أنا شو بحب، وبشو أنا شاطرة، إنه أنا شو بعرف أعمل. عشان هيك أنا يعني اخترت يمكن شي مش كتير مزبوط، أو أنا يعني ما كان عندي كمان كتير خيارات، ما كان فيي إنه أنا أروح أدرس بمحل بعيد متل بيروت. فأنا درست بجامعة قريبة على بيتي، وأنا هيك اخترت يعني اختصاص، يعني اخترت شي إنه مش أنا ما باحبه كتير، بس إنه اخترت شي هو كان أحسن واحد من بين الخيارات التانية، يعني أحسن خيار من بين الخيارات التانية. فأنا لإنه الخيارات التانية أنا ما باحبّا، اخترت أنا هيدا الشي، بس مش لإنه أنا باحبّه، يعني اخترت هيدا الاختصاص لإنه أوكي ما عندي مشكلة مع هيدا الشي، بس مش إنه أنا باحب هيدا الاختصاص وبدّي أعمل هيدا الاختصاص. على فكرة ومش بس أنا هيك، في كتير متلي. بهيدا العمر 18 سنة أو بهيدا الوقت كل الشباب أو أغلب الشباب بيكونوا مش عارفين شو بدّن. أكيد يعني مش الكل، أكيد في تلاميذ بيكونوا هن عارفين من قبل هن شو بدّن، وهيدول التلاميذ عادةً يعني أهلٌ بيساعدون، أمُّن، بيُّن، إخواتٌ، يعني كل العيلة بتساعدٌ.
فإيه إنه بيعرفوا هن شو بدّن، يمكن الأهل بيحكوا مع الولاد وبيسألون وبيساعدون لياخدوا هيدا القرار هيدا القرار المهم يعني. إنه أنا شو لازم أدرس، مين بدّي كون، شو بدّي أشتغل. فهلأ أنا للأسف يعني ما كان عندي هيدي المساعدة، ما كان عندي هيدا الشي، وأنا يعني بيي ما كان يحكي معي بهيدا الموضوع أو ما كان يسألني أو ما كان يساعدني. فالمهم لنرجع لموضوع المدارس والجامعات. يعني نحن أيمتى منخلّص جامعة بلبنان minimum 21 سنة، أوكي؟ إذا نحن بلّشنا جامعة على عُمر 18 سنة، منخلّص جامعة على عُمر ال21، هيدا الminimum أقل شي. وكمان نسيت أقول لكم إنه يعني عادةً منقول نحن بالمدرسة منقول تلميذ، بالجامعة منقول طالب أكتر. يعني هيدا التلميذ بصير اسمه طالب. ليش؟ لأنه طالب عم يطلب شي، عم يطلب العلم، يعني عم يطلب إنه يتعلم، عم يطلب إنه يدرس. وكمان عادةً بالمدرسة منقول أستاذ أو معلمة، بالجامعة أكتر الأوقات منقول دكتور أو بروفيسور أو هيك شي. وبعد الجامعة شو في؟ بعد الجامعة في ماجستير، كمان مش كل الناس أكيد بتعمل ماجستير، وعادةً الماجستير بيكون سنتين، وبعد الماجستير في دكتوراه، وكمان مش كل الناس بيعملوا أكيد دكتوراه، وهيدي الدكتوراه يعني بتكون حسب سنتين، 3، 4 حسب. إيه فبهيدي الأيام هلّأ يعني الminimum أقل شي لازم الشباب والصبايا يدرسوا بالجامعة ليقدروا يشتغلوا، أوكي، لازم. لنحن نقدر نشتغل بشركة يعني لازم يكون معنا شهادة أو إجازة يعني الlicense. هلأ من زمان يمكن مش كتير كانوا يدرسوا بالجامعة، إنه على أيام بيي يعني أو أكتر يعني من 50 سنة. آمم مش كل الناس كانت تدرس بالجامعة وخاصةً البنات أو الصبايا كانوا أغلبهم يتجوّزوا على عُمر صغير وما يكفّوا جامعة، يعني ما يوصلوا للجامعة وما يدرسوا بالجامعة. بس هلأ أكيد بهاية الأيام هيدا الشي اتغيّر، هلأ لازم الشاب والصبية يتعلّموا بالجامعة ولازم يعني يدرسوا شي ولازم ليقدروا يشتغلوا. هلأ ما خبّرتكن كمان إنه بلبنان متل بأي بلد تاني في مدارس خاصة ومدارس رسمية، وفي جامعات خاصة، جامعات رسمية. شو يعني؟ هلأ مدارس الرسمية يعني المدارس يلّي هي تابعة للدولة اللبنانية، يعني الدولة اللبنانية هي المسؤولة عن هيدول المدارس. أمّا المدارس الخاصة يعني هي مش تابعة للدولة اللبنانية، يعني أي شخص بيقدر يفتح مدرسة خاصة مثلًا. ف هلأ رح تسألوني إنه المدارس بلبنان ببلاش؟ يعني قد إيه عادةً الناس بتدفع مصاري للمدرسة؟ هلأ إذا رسمية تابعة للدولة اللبنانية أكيد كتير رخيصة عادةً. ما بعرف هلأ قد إيه يمكن $50 بالسنة هيك شي. آمم بس المدارس الخاصة كتير غالية، يعني ما بعرف من 1000 ل2000$ بالسنة. فعشان هيك مش كل الناس تقدر تدفع هالقد. عشان هيك في كتير ناس يعني بيدرسوا بالمدارس الرسمية. هلأ المدارس الرسمية منيحة، بس يعني مش 100% إنه في كتير مشاكل. هلأ المعلمات كتير مناح، الأساتذة كتير مناح، بيشتغلوا فيها كتير منيح بيعلموا بالمدارس الرسمية، بس إنه في شوية مشاكل.
إنه في كتير طلاب عادةً بالصف، ويمكن ما في كتير مصاري، ما في كتير مثلًا كمبيوترات جديدة وهيك شي. يعني لإنه ما في كتير مصاري بالدولة اللبنانية، فالمدارس قديمة كل شي قديم، وحتى أوقات بيكون في مشاكل متل الأساتذة والمعلمات ممكن ما يروحوا عالشغل، يعني ما يروحوا عالمدرسة يعملوا إضراب، بيعملوا إضراب. شو يعني إضراب؟ يعني ما بيروحوا عالشغل مثلًا لأنه في مشكلة، مثلًا المعاش قليل، يعني ما عم بياخدوا المصاري كتير مثلًا، بيعملوا هيدا الإضراب، ما بيروحوا على المدرسة، بيسكروا المدرسة وعشان الدولة اللبنانية تعطيهم مصاري أكتر أو تعطيهم معاشات أحسن، فهيدا هو الإضراب. فهيدي هي المشكلة بالمدارس الرسمية، إنه دايمًا في إضرابات، دايمًا في عُطَل، يعني دايمًا في عُطلة، فالتلاميذ إنه ممكن ما يروحوا كل يوم على المدرسة، فهيدا الشي يعني أكيد مش منيح، هيدي هي الفكرة. والجامعات هون الجامعات الرسمية ما منقول جامعة رسمية، منقول جامعة لبنانية، هي اسمها الجامعة اللبنانية، وهون الجامعة اللبنانية كتير منيحة وكتير صعبة. أوكي، يعني الدكاترة يلّي بيشتغلوا بالجامعة اللبنانية، يلّي بيعلموا بالجامعة اللبنانية كتير مناح وكتير شاطرين، بس كمان متل ما قُلت لكم إنه كتير صعبة، مش سهلة، والتلاميذ لازم يدرسوا كتير ليقدروا ينجحوا بالصف، ليقدروا يكملوا كل سنة. أوكي، وأكيد هي رخيصة كتير لإنه تابعة للدولة اللبنانية، بس مش كل الناس بيقدروا يروحوا يدرسوا بالجامعة اللبنانية لإنه كتير صعبة. أوكي، أنا درست بالجامعة اللبنانية وكانت صعبة. آمم بس ما كان عندي خيار تاني لأنه الجامعة الخاصة كتير غالية، فأنا ما كان فيي روح أدرس بجامعة خاصة. أوكي، ما بعرف قد إيه هلأ يعني بالجامعات الخاصة كتير غالي، يعني يمكن ما بعرف $2000 بالسنة أو أكتر، ما بعرف قد إيه بالضبط، 3000 حسب يعني حسب. أوكي، مش كل الناس أكيد بتقدر تدفع هالقد. و وهيدا كان كل شي. طلع البودكاست طويل شوي، نُص ساعة، بس أنتم فيكن تسمعوا البودكاست أنتم وعم تشتغلوا بالسيارة، بالقطار، وبالباص، بأي وقت وبأي محل. ويالّا إن شاء الله تكونوا حبيتوا الموضوع، وأنا باشوفكم ببودكاست جديد. مع السلامة.